هل هيكون عندي زكة بعد عملية تغيير مفصل الحوض؟ أغلبية الناس بيقدروا يتخلصوا من الزكة دي في خلال وقت ما بين 6 أسابيع إلى 3 شهور. الزكة الأولانية دي بتبقى علشان خاطر الآلام وعشان خاطر التورم اللي موجود مكان العملية، وده بياخد وقت وبيروح مع التأهيل ومع الوقت. بيبقى بقى سببين هما اللي ممكن يطولوا مدة الزكة شوية. لو كانت العضلات ضعيفة جدا، خاصة الابدكتورز اللي هم المسؤولين عن الاتزان بتاع المشي، لو كانوا ضعاف من قبل العملية بسبب المرض اللي كان عندنا في مفصل الحوض، فده ممكن ياخد وقت أطول مع التأهيل ومع العلاج الطبيعي عشان نعرف نقوي العضلة. تاني سبب ممكن يخلي الزكة تطول وما تروحش خالص هو لو في فرق في الطول. لو فرق الطول في حدود سنتي أو أقل، عادة الزكة دي بتروح مع الوقت والمريض بيقدر يتعود على المشي. لو فرق الطول أكتر من سنتي، ساعتها ممكن الزكة دي بتكمل معانا، وساعتها ممكن يضطر المريض إن هو يلبس فرشة في الجزمة علشان يعوض فرق الطول ده. واحنا من مهام الجراح أثناء العملية إن احنا بنحاول نظبط فرق الطول على قدر الإمكان، ونخلي فرق الطول ده في أقل ما يمكن عشان نمنع الزكة اللي ممكن تحصل منه بعد العملية.